ليك طلعت البامية ما بتستاهل تطلع، مع انها كيسين. شو؟ والله بكفي، ايه وجبة. يا امان اذا كل واحد صحن ما بكفي. حكي لي حنان، روحي روحي طلعي كيس، كيس واحد وقولي لحنان تقلي. شو بعمل لهم للاولاد؟ شغله سريعة. ايه والله. لا ما بدنا بشاميل، ما قلنا شيء عن البشاميل. هلا بدنا نعمل، هلا عم قلي هيدي، بدي اقلي فيها المعكرونه. شو؟ سلم عليهم، صار لي يومين بطلع لهم مثل سيبو، ما رح تكفي البندوره، زيدي. البندوره هذيك معنا. معلش، انا بحبها ببندوره خضراء طازة. الاولاد بتوقع كل الاولاد روح قلبهم السباجيتي المعكرونه. مو بس الاولاد، حتى العشرينيين زي مصيبة يعني كمان. هلا شو هذا؟ كانه هيدا سن توم كامل. احذروا شو بعمل. بجيب توم مقشر جاهز، بعمله على ال Maggi Mix، بطحنه، بحطه بكيس مونه وبحطه على الفريز، بالفريزر، لما بدي بيكون جاهز. يلا. هلا حطيت البامة. بقلبها مع الثوم والكزبرة. Sorry guys. وهيدي بدي احطها على المعكرونة كمان، ثوم وكزبرة. شو sister؟ كويس كويس. صيبالك وليك بطاقة البنك كيف شالحتها. شيليها يا سيدي، شيليها يا سيدي، بنصحك شيليها يا سيدي. شيليها ما شلت اياها. كانت النصيحة بجمل يا سيدي. كل شيء تقريبا خلص. بتعرفي رح جهز الطاولة مشان يختصر وقتكم. ليكي وين دبس البندورة؟ حط معلقة دبس بندورة، لأنه البندورة هون عندي إياها ما كثير حمرا. حط معلقة دبس بندورة لأنه مثل ما قلت لكم البندورة عندي هون ما حمرا كثير. هاي صارت كليتها جاهزة تقريبا. يعني اليوم الرز نوعين، بدي اعملهم كاستين رز بسمتي بمرقة اللحمة لكنان ويزن، ولأن رز مصري عادي. فكل الطناجر شوفوا، هاي طنجرة بدي اعمل لهم فيها كاستين رز، وهاي الطنجرة تبعتنا اللي بنعمل فيها الرز تبعنا. شوفي شوفي Guys، رح اخبركم شغله، انا لبيتي المستقبلي ما رح اتعذب بالفرش، رح اجيب نفس الشغلات اللي بالبيت عنا هون. حلو كتير البنت الصراحة. عملت جاي بعدين اصفر. اصفر مع احمر واخضر هيك الامريكي. تخيلوا معي، تخيلوا معي. انا اذا ما اختي فرشت معي البيت حتشوفوا شغلات. ايه والله عجيبة. يا سباجة الشوزة. انصدمت. لحظة، ايدي ما بقى شايلين بس هون. مشان بس تجي. سوتي لي كل نانا بدوني. ماني حاطة. لا ماني حاملة. ماني حاطة، روحي حطيهم انت. خلص يلا بقى، خلص بنروح انا وانت كمان. صار لي اسبوع بقول لك بدي اروح على هداك المول تبع العبايات، اسبوع. بنروح، انا ما عندي عبايات سوق غير شي 5 6. بنروح. ما بدي غدرتيني. والله العظيم، والله العظيم انغدرت. خلاص. ولو مو انا رح اكل ماني حاطط لك نصفه. يلا ما عليه ما عليه. الصيبه بس انه لا امشي على السوق بتموت. هلا كلياتنا بنحب، بس ما حدا بيحب مثل الصيبه. لا والله اذا بتكون شو بتقولوا لها امشي على السوق بتصح، اذا مريضه بتصح. هلا ragazzi. Spaghetti. هلا بلشت بالرز. اسمه حط على نار هادية للبامية. سيبعتيني الأغطية بسرعة، الغطا تبع الطنجرة مشان تحطي مي. بسم الله. لا روحي بدي لهم المي بسرعة. حطيني الغطا الثاني. تعالي شوي. أنا. بسم الله. عم بعمل نوعين رز، نوع بدهم اياه بمرقة اللحمة، هاي مستحيل حدا مننا يذوقها. حطينا الملح صبوقة. هو عندك. حطيت البامية على نار هادية لرح فرجيكم. النوع الرز الثاني هو الرز المصري تبعنا، يعني المتعارف عليه مع شعرية. شوفوا صبايا كمان هيك نصيحة على السريع، استخدموا ملح الهيمالايا الزهري، هيدا ما بضر، ما بيرفع الضغط مثل السكر مثل الملح هذاك العادي. شو قلتي صبا؟ ما بعرف شو الساعة. المفروض يكون على وصول. ايه وصلت. وصل؟ الحمد لله. شايفاه بيوصل بيفطر معنا. عندي مشكلة، عندي مشكلة بالسناب، يعني هلا بصور وبنشر، عرفتوا؟ هلا عندي 40 سنابة لسه عم ينشروا، احيانا بضلوا ساعتين لينشروا، في شيء غلط يعني، ما من الشبكة. انا عم فاتحة على ما على شبكة البيت يعني، عرفتوا كيف؟ حدا عنده هاي المشكلة وشو الحل تبعها؟ غيرت 3 تليفونات انا بقول من التليفون، قالوا لي من الحساب نفسه، فشو رايكم؟ شو رايك سبا؟ انت عم تنشري نظامي؟ انا عم بنشر، عم بنشر عندي نظام. ما بعرف شو المشكلة والله ما بعرف. بس يعني البامية كثير بتشهي القلب. شايفين؟ حطيت فيها اللحمة تاخذ من نكهتها كمان. شايفين؟ كنان اليوم عنده عيد، كنان اليوم عنده عيد، العيد الوطني للبامية. هلا الرز هذاك تحته، نحن خالصين كل امورنا تمام صح؟ وشوفوا عامله ال power معي انا ودايره فيه. هاي السمبوسة بصير تحطهم بال هدول انا شفتهم. وهاي الفينتو والعصير كمان جاهزين. الفرتوش. شو هن؟ ايه ما تخربطوا لنا فيهم، ما بقى عم نعرف لانه كبيت بامية اهترت هري هالبامية فورا استوت. هاي فتوشنا جاهز كمان على الخلط، تقريبا كل شي جاهز صح؟ بساعدك شوربة، حطهم. سلطة والمعكرونة. بشو صبيتي السباجيتي؟ شو بدك انت؟